جيت ال marché نشري الرشته ونشري الدجاج ونديروا المشوشه. الناس زمان يديروا المشوشه في المولود، مشوشة وطمينه ويديروا الكاطو. اقبال كبير، جوج شرو الشماع عليه les feux d'artifice، المحالق، الدراري. واليوم في الليل تشوفي الحالة هنا، surtout هنا في القصبة هنايا تشوفي الحالة كاع ترتاق، الدراري كاع فرحانين. بنات القصبة تاع زمان يوجدوا له شهر شهرين قبل المولود. كان اللي يفتلوا الطعام، كان اللي تعرف دير الرشته توجد الرشته. جيت نشري محارق وساعدوني، عطوني prix شباب، انا نقول لك الصح، وسلعه شابه. انا شريت نوار، شريت محارق، شريت double bombe، شريت كلش. شريت الرشته وشريت ودرت شخشوخه وشريت قطايف باش ندير خبزه قطايف. Bien sûr، toujours في التقاليد تاعنا. ونديروا الحنة ونديروا الشموع ونديروا هذه هي، ونديروا الحنة للوليدات ونفرحوا ونديروا المحارق ثم برك في الدار في الصاله. حنا ماشي تاع الهول هذاك، وليدات وليدي صغار. طمينه بالحرور وكلش نديروا en fait، ونشعلوا الشماع ونديروا الطمينه ونشعلوا الشماع ونديروا المحارق والنوالات كيما مالفين. خرجت نشري المحارق للدراري، دوك نطلع ندير العشاء تاع المولود، شخشوخه تاع الزمان، ونتعشاو بها ويشعلوا المحارق والشماع، ويحتفلوا الحنة والطمينه ainsi de suite. نوجدوا، نلفطوا، نحسوا النحاس، نطيبوا كيما نوجدوا الرشته كيما قلتي والطمينه، ونربطوا الحنة للدراري كيما قلتي، والصباح نصبحوا معيدين ونديروا الطمينه، نديروا الحلوة، نديروا الصامصه، نديروا كلش كلش، نطيبوا الرشته، كان اللي يطيب الشخشوخه كما قلتي، ونديروا الحنة لولادنا. يوم المولود نديروا الرفيس ديالنا ونديروا الكسكس. هذا مكان اختي العزيزة، صحة مولودكم، كل عام وانتم بخير. هاوليك المولود، ها مولادنا ان شاء الله كل عام ترتقوا البوق 280,000، هاي السلعة قدامك.